الحبابة سما عندي تتوالين الزل في اللون مرحبا يسون تاك دويت اكمل ديناصور ان كونفينمون افيك ان ارتيست سل الفرح ذا مقرن اساقي اذرزو ريو تدرت مقارن اثعمر يكتفانا رث ودو يواضين رزيغ ريو تنازورت une poétesse Seigneur Azul Flam. Et pour votre information, c'est une cousine proche de notre héros. Le héros Yagia, après on était dire. أمهون دنيا ذيك التاقية سنو في كاينو صروح رث عمر أثفوتو عندها سلفرح ذا مقران أنا ملي لساقية تنازورتنا تنازورت با dans le domaine l'orna mais في الدومين لا بويزي تاقية دوت مثلا فزية طب فزية مرحبا يسمع في ود تاقية أحد دحنو في اللم أمشي تسيلي لاباس صافا أمشي يخدم الكونفينمون ديهم زرا بليك تفعل بقا مولاش دونك حكويتك اشي طوح إذا شو كخدم ديهم الكونفينمون أكمل استقبل عليك بالبرزيزان الزفلك أجمل سمير الزول يليون يدي تفعان تدولتينيك ثيمليليث ذونازور يديني غلا سمينيك تدرسنا نثوفتو تدرسنا ثامر ديزكن دي تغيوان تثوفتو دي لا طيراني وضيا دي الولاية تيزيوزو دي تزورا زاد الصفاح ذا مقراني غاك يديد يكون يقفلا تينوف جاينيك انا عروضينيك يرس زويلتينيك ماذا يعني الكونفينمون اشمان زكوخام والله راك دينا غير ما سمير هاد الحاجه يوارنا مليح يمي نتوشود افو صغار زين ونزمير انفاغ ونزمير نروح نخدم اخدمنا ونزمير نروح نكمل ذكوين انفدا ما زين يعني ثم دياس ثم زين يعني نحريش من النظام اقلا نتوشود افو صغار ادي ويا ربي الخير لهنا ذايا دي تمثلت يشبان ثاقيا زيا اسقسينو مزوارو لي حلو فنان لا سيتوياسيون دان ارتيست زرا بلي كون ويس لي بويت ثاقيا بويت بويتس تنطرم مليح لي دروانون لو ستاتيو نون لا سيتوياسيون نون لي حاله نون امكتلا لي حاله فنان نغلي حاله سورة لي حاله فنان نزريك لي حاله فنان مشي تيديرو فنان دي سمورتنا الجزائر هاس نزمادني وريت سيدي راه اما انا هاس تميفن افنانا كن دي سمتينا نغ دي سمورتنا يمي لو كنا تنزي غير سمدياز نغير ثمدياز دين السويسين سحس فطاس طاس مي ثمدياس نبوض الوقت قوي يتساير غزال ام نتساس ام وشناي نغ ام الكوميديان يمي ولاش اما تخمم تذويت ديال لا تلفزيون وتصادر يعني ولا وتصادر في الناس اللي دارويني وتصادر في الناس وتخلص صدارها ولاش الشيء كيدي تصوض نسيس سوا ما الا الكرا يخدموا عند النظام اما دياز ولاش الشيء دي تلحق اما سكخه من الجذلس اما سيلوندا اما ولاش الشيء دي تلحق افازيا زرع لي بروبليم لان الجيريان ناكسي دي بروبليم مي بوكو بلوس فغي تهضر في لي بروبليم ساعه لي بويت هكا surtout un point quand c'est ça les poètes et poètes et paroliers ils tiennent des paroles pour des chanteurs et que les chanteurs ne déclarent pas le nom du poète donc d'arrêter les fois normalement parce que vous n'êtes pas déclaré donc vous n'avez pas de droit donc le problème est-ce que يرجعوا الحل انه يسعر الحل وكذا ذوق النظام تعدنت في اللم زرختنت ولا اختنت حضراسنت
شغل كل جالوزي وكذا يكسوا وكذا يكسوا وكذا يكسوا. دونك بوكو بلوس لي كونفلي كاع لي كونفلي قلنا يقرا سورتو الدومين ديال لا بويزي الدومين لانيماسيون عندها حضره دي كا رانا مكمينيا وكذي وثاكني سي تو في سيتي سون نون كيما قوالا دار مكتقال ديما نيس فاك ميت صوب سورسان فاك متكيوسنا حكوي انا هذاك شي طوح الاستوار وش أغفل كي نسفران لي باغول سنتيفكم مذياز يوشناي وكنا ثنتي شنو تفغ تيزليت ولكن أغفلاكي يتسيليد ير أمذن ذوايض مذيلي ومسفهمنا راه دي تزوارا إمي سورة لا لوندا سورة فاقنوك مذيازن سننوك زرانوك خدمة غاسفرينا وحاف ديك العريق قبل أرلوندا أدخيصاغ فلاس ذين مالا تفكري وين راه تيغنين بسي فلاس هادي ماركي يسميو دينا أما ذني كما ذوايض مما إلا نمسفهم كيدس دي تزوارا وديت ماركية راه يسميو دي لا جاكيت دينا إلا نمسفهم كيدس صافي وزمير غير شحال سينيا مما إلا فد الحد ديك لاري غيلاو ديني ديال ضويلاو نورمال شو نتاثن يسعى ان بورسونتاج ينس كاين يسعى ان بورسونتاج ينو تكون شتاكا مما إلا وفد ديك لاري غيرا ديني شي فوكس نورمالمون ذنكني سيم ديازن خدمه خديمه نروح غاثاويغ لوندا اكيغي الحاجه تقيم دوك الكنيس دايقي كان يدي غفلان الا نتسا طاس ايمي لا نويذ مازال يسن ورفقنا راه استمثال تاكيا او دوكان لو كان امديازن ياكيث ادفقن استمثال تاكيا اضروحن وديكلارينو كيلا نسن لوندا هكا وليتيلي راه لا البيغاطاج وليتيلي راه وغفلاكي يرو مذياز ذو شناي كثيرا كيني ذاكي كان يدي كان هاس الفهمايو نا ثموسنيي وارثو نا ثموسنيي وذكويني ولا ذوك حريشه كاع نتمذياز لا جالوزي ما ذي تسمين تسمين تيلينت ذي الحريش ذي المكان تيلينت بلا ثلاث داكيا فين كدني داك كذا نموث الليض ضراي داك ذيو ثاكني وزرا غير سكهات الا قد نسيتي سميس نعود نسيتي يا سميس معليش بغاف مثولينا داكتي السينمانيس نا تتفهمي مانيس داكي ضرا دي بومرداس ذينم سميث لا لوي مارس نخدمي في اكزاكتومون لو 9 مارس ديال بلندي الحقا نند اتخمم ثمذياز سقبايليس ولا شديس اولا تعرفت با ولي غد زري غير يتكره با كيني بضيد ووالت ويتفغي راه مي يسميو طابون بعد كيني غاس كيني يسميو طابو يسميو يتورس الذهب ماشي مسكن سعري السم وكيني خفيت اي نظن يا جيفرا وين تخدم مثل لا ديالي عقال نتسقاموت اسفرو يتدم ذا سفرو ونسعر زال ولي سعيرا لوهين وكنا ديالي ادياوي اسفرو ادياوي على السمحيه سوايا كيا سوايا ارفيق شوات تكسيه اسفرو تروح تفكاث ايوايضنين معليش ولا شغلي في دكايا إمين أول نيونا أسفروني يسقوا ديك الصعرف من الناس أسفرو استقبايلي تدي توخدم استقبايلي تدي توخدم مرة الصعرف ذيك سوسيدي غاض الحال ذيك وايش بدل بالحقي فارس فرد نوال ريون السوجي سوجي كريم طابو لو روبلنا ابري ما طوب سي كريم طابو لو روبل دونك زرق بليك ميسن دادام سي طون كوزان يعني تو ميم فيلاج شاد هضر داك شطح فلاس حكويا داك شطح فلاس الحوايج نزرارة نكوني الشعب نزرا غاين نزرا مي كميني يزدا الدم غاد ضحكو داك شويه فلاس هذا غادي
امشي تسيلي بالك تسير دي نوفال يكونوا في تنسارة. احكوا لي انا داك اش طوح في كريم طابو. كريم طابو ذوين ذوين تسنماك ذوين نسناك، ولاش شي يقفرن ولاش شي يقفرن تسا في كدود الجزائريين، في كدود قبايليين، في كدود سمثا. كريم طابو ذوين ديسكرفا فاس الحيف، ذوين ديسكرفا فاس سنيف، ذوين ديسكرفا فاس ستيديس مشي وسي ديسكيرا راس استحيلة وثني ديسكيرا راس استجعال. كريم طابو ذوين يغران ذي ليكولات الجزائرية من تسام ام الغاشير كلها. توضني والا نقرن كي غرا ديال طرونجي غرا ياكا يخدم هكا يبوي انشتاقي يكذ الكذب يمي ذوين يغران دي البي مي راه غرنا غادي تدرتها من تما الرش نتا دارتها كلها ذوين يغران دي سوام من تما مياضنين مراش نتا دارتك ذوين يغران دي تكنيكوم دي فوغنيا امن تمرش نتا دارتها كل ويدي بضنا رذينا وذ لا ريجيون يمي غمرني ذي ليسيون تكنيكوم تشكان الفوغنيا يبود الباكينس يخشم لونيفرسيتي يغرا امن تمياضنين يخشم دو حريش نتسرثيس ذاين تزرموك يبدا يخدم يبود يمانيس دوين يحرشن دوين يزورون دوين دي بوين امكانيس دو حريش نتسرثيث. ماذا ينظنك تزرم تاع كلها زلاف ديال السامبل دايقي كان يقلان زويني يورارن دي تدارتي عاش دي تدارتي زدا دي تدارتي كرد دي تدارتي ماشي دوين يكرن غادي نض يعاش دي تمورا بران دايقي كان يزمر هاك ديني في كريم طابو هاك ديني سيسا نغ سزوخ على ديني غسميو طابو يمي زريغ ذا شو كسوا يسميو زريغ شو القيمة يكسها يسميو يروي ذوث الجزائري تنمر فيك سامي اف يمي تجبض ساقيا ثمثلت الميس عمي ميس عمي من خويا مولي خويا ميس عمي ددا ميس ددا كني هو سميه سميه فاس جديده مثلا كن يكون لا الجيران كن يكون نكرقون الحاره كن يكون لا كذا سينيغ العيث مقاس ان شاء الله تين راك دي سرحن تين راك دي وين في اللي ان شاء الله العيده قلتينا راك دي وين في اللي دوال ضر وراويك دوال ضر في مطوثيك دوال على فافاك ديما كيميا قرناك اس يفنا كسان ذس ارث مليل ثسا ذوي ثورو ان شاء الله تمليل ثسينك ذوي ثورو ان شاء الله تمليل ثسان يماك باباك ذوي ثورو تنبيه السميع. فازيا ثورة نغالر لي بروجي يتسعى فازيا بون كزران كاينين بون ابار لا بويزي لانيماسيون زرا بليك tu as tourné quelques séquences dans des films استقباليت en même temps خدمت des duos avec quelques chanteurs اشو تسعى فازيا كوم بروجي دافونير اش هادي الحونه كارزات ابري الكونفينمون ان شاء الله فاش وايدين فاش راه نوالي هادي كنصورم لي بروجي لا تهكي غسارو كوكذ ربح ديشون لا سارو نغويسين ايمي سارو امنزوم مازالي ثورا يدعدا دي تيليزانيتي 4
ان شاء الله ذيني السلامة دي والسنة قد يسدون يمي نخدمي في ذين يعني انا في العيد ثم قرانت ان شاء الله ذونا راه قاعدين راه توالي ما يكتف ربي نقرا راه سور يمي ونزر يراش راه يسدون اين يظن ذا نتهكي ذا سارو راه تهكي هاك ذا بحديش ان شاء الله ارثورا وزمير غايل واش راه دينا فلاس سي جوست ذا خدم كان يساعي ذس نيني ذا سارو نتهكي ذا سارو نظن إن بدا أكد سعيد ذا سعيد مساوية مازاليس دوك خديم ذي حفسنا غ الكونفينمون يجي حفسنا وطنا كين الكورونا ذا لي سينو على سكيل صاغر مسيو يا ناس كيف ثاني حفسنا غ الكونفينمون كلشي ثاني حفسنا غ مسيو يا ناس يتيليان ماشي ديك واضين اللي في مدينه نتيزي وزون يكتيليا باين الا قاد ديبلاسي غير غروس وإلا قا نسقردش تمثلت نوذليسيو ايميا وزمير غرا داينا فتوالي من توحبس اكو ديك خامن اكيثورا ذايا كان قلان لي بروجيات كميله سيكنا يزمر هذا ديلين لي كورال نغد دي ديو نغد دي كليب اكو دي نازورنا نغد الحباب نغ بول ايمي ولاد اللاعب ديال قضيه تختيرين اللاعب ذوك راه يخدم ذايا كان اذا تهقيق السيار زدات ان شاء الله ملي كاين لان ذا جديد ابار من غيرنا ابار اسارويه كاع اذا تهقيق كاكو ذا ماس ربح دي شوان ذا السيوض سلاميو اي ثم ديت بوساكيا نسيت ذويلتيني الصوره ولاش الشدلان يعني بور لو مومون فازيا كما حرزار بيان حدا حنو فلان ميرسي بور لا سانسيريتي ميرسي بور لا فرانشيز ام دنيا فنمير كمي قبل العرض عينو فازيا اول متقارا افنوا تسلمض افازيا اول نتقرا قدينا احسن ميرث اسامير في فون عرض نيك فين فقانيك تزويلتي نيك ثمريليث دونازور الصيغة السلام يلي يقولنا ردي ولين تزويل تجينا غدا سينيغ أحد حنو فتاي الصيغة السلام الحبابي ونا إندوكال كوز غي شريك يخدم ذي نتزورين سلام يوخمنا غدا دايما مثني ويل يون يل يوس دي سنن سنيني غلاي ثمجاز ان شاء الله تينا ديوين الخير تينا ديوين لهنا تينا ديوين ثلويت في ثمور الجزائريت ان شاء الله تين الراي يرفدن الطناقين كوفيد 19 في لنا ويذ يموتن سواطناقين سنيني فلسن يا فوربين ان شاء الله امكن نسن ذي الجنة الرحمة مذويذ يقضنن كثوران سيس سنينيغ سنديوي ربي شفا العجلان ان شاء الله نستفرا وطن اكن يعني راغلين مليح ان شاء الله هذا كلام نسقس مذوي ذوري طفرا ان شاء الله هو يستفرا يا الكل ان شاء الله هو يستفرا لي بافيت كان يدون قيمة هنا فكرة النظام أدن مليلة ذي تسواعين النظام تنميرث حباب السامعين تنميرثنون سما فيها كرون بليزير نكدي عرضنا تنظرتنا فزية سنو فينو ودينا تنميرثنون كونوا قيمني ذي أحد دحنو في اللون المحدة المحاربة وقبل المفارق أكون نجا أدسلم سينيس فريقيا يغد هكا وتمثلنا فزية تنميرثنون اي ان بروشين ارتيست ان شاء الله بونوس وكذا سفرون راس هذوغ ماس كريم طابون هندي الخطر نون ذا جديد كان يثوريا ان شاء الله هذه لي الخطر نون مع هذه لي في السوس في اللون يقعدان ذويني عدان سقو سميت فرارسا اشحال تذين تيضراني من غردي النهران السمد نفغ سي فردان ازرف الناغ ورث نتجا ماشي ديون ماشي تسين يشلق في الجرناغ وثنغام توردي فين امزون تيم قراضين غا
ذي مغراس فتل لا يفغن أدي فلالي ميسو مازي غسا ما نعدى غير تيزي وزو شحال يبوين دينا يراسن كريم طابو ذي زميد ربا جرجرا أقلا غير يدي سيشور كيوتسو أرقاز تمطوث أريدي سيشورا أنزوخ يسيشو وانشنو أميس نثبو فدو أنزوخ يسيشو وانشنو أميس نثبو فدو ثنميرت أسفروي ويسين وين مسمى البطل ومضال إنه البطل يفتيشان ثمورث تزايريث والسناقي يعدن ناهف ذو السنة قد يفدون الروح دوس العقل ذي تزلى في حلول ورتسامن شراذو نقيف سيم الطينة كيستغفل سلك إذا في شبح حسن تلمي ثغليظ يجاك ذي الريف يلقم الورد نيجل سنفريك ذي الميجل أرازيك يبويد الحيف هكي اختض راس القبايل ذوي غيوثنين حمل يسومي ذي ميجلاس وذيف إما لي يسنغ ينفل ذي لبيرن السن ينطلف لا غيفرك والريف لا يسغى في سيرم يزدل نظمع ذي زهار يرول ثمورث السعد يسدو شريف عندك البطل يهمل ذيك الزرفان يمضل ينزرع يمغيذ الكيف ثو سنين سد الدلة لا غيدرغل ذو ذرثة من الموت كيف ذي نيدو في غلاص اللي يزطل يفرنس في سيس دغال شلق فنس قربي سنيف ذي نيدو في غلاص اللي يزطل يفرنس في سيس دغال شلق فنس قربي سنيف وقيون هاث نزمردني تجميلت يوين يضرون ذي ثمورث تزايريث. Karim Tabou, 47 ans, est un vétéran de l'opposition au régime algérien. Natif de Grande Kabylie, il a été de 2006 à 2011 le premier secrétaire du FFS, le Front des Forces Socialistes. Une de nos équipes l'avait rencontré en campagne en 2009 et déjà, il est en lutte contre le président Bouteflika. Après sa rupture avec le FFS, il crée son propre parti, l'Union démocratique et sociale, toujours dans l'opposition. Et c'est encore pour le départ de Bouteflika qu'il va rejoindre les rangs du mouvement Irak en 2019. Dans un mouvement qui n'a pas de structure formelle, Karim Tabou devient vite une des figures populaires. Le président Bouteflika parti, le mouvement continue contre le système au pouvoir et les arrestations d'activistes commencent. Le 12 septembre dernier, c'est son tour. Il est notamment accusé d'incitation à la violence. La manifestation qui va suivre le lendemain sera massive. En tête du cortège, sa femme et ses 2 enfants. Depuis, sa photo continue à être brandie dans les défilés hebdomadaires. D'où l'importance du procès du jour. Ses partisans sont venus nombreux le soutenir. Nous sommes venus assister au procès historique de l'un des lions de l'Algérie, à savoir Karim Tabou. On espère qu'il sera libéré, sachant qu'il n'a commis aucun crime. Pour la première fois, Karim Tabou et ses avocats pourront se défendre devant la justice. Non, non, je ne suis pas d'accord. Je ne viens pas écouter moi les hommes politiques, je veux écouter les gens qui donnent des perspectives. Non, je quitte. Je ne veux pas assister à cette rencontre. C'est tout. Je ne veux pas assister à cette rencontre. Je ne viens pas pour écouter cette rencontre. الناس راهي في توقيت سياسي آخر. بعض الشخصيات ما هيش في التوقيت السياسي تاع الشارع. راهي في توقيت سياسي، في حسابات سياسية أخرى. حنا نسمعوا الشارع. اليوم الشارع رفع سقف المطالب إلى تغيير. وأنا نجي نسمع هنا الناس اللي راهي تتموقع وراهي تحوس على الكيفية تتموقع بآليات السلطة، بنفس آليات السلطة. تسمع الناس تكلم على الانتخابات وتكلم على المجلس الدستوري، على المادة 102. حنا ما طبقناش المادة 1، المادة 2، 103، 4، 5، 6 باش نوصلوا للمادة 102. لازم لك عمل كبير.
حنا مازال ما بديناش من الماده الاولى، مازال ما طبقناهاش، والناس راهي تتكلم على الماده 102 كاننا عندنا دستور، عندنا حاله طبيعيه، انسان مريض ونأجلوهم الانتخابات ومن بعد يخدموا بنفس الاليه تاع السلطه. لا لا لا, لا, لا. لازم ننسجموا مع الشارع.